السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد ونهار غزال. بحالكم، اش اخباركم؟ كيف دايرين؟ اش كتعاودوا؟ المهم كنتمنى ان هذا الفيديو يوصلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي، امين. وجمعه مباركة باش متمنيتو بالصحة والرحمة والسلامة والرزق وطول العمر ان شاء الله. وئام، سلمي على المشاهدين. السلام عليكم. شدير؟ كنقومي وجهي. كتقومي في وجهها. شوفوا ها مهمتي، قال لك ما كتولديش بنيه باش تعاونك ولا تنفعك، كتولدي ضره. هي ولات جالسة كتقومي في وجهها، ما كنديروش انا. هناكم الله. حاشا حاشا. ما تزابيوش حبيباتي، راها فيها سميتو لتما لتحت لتحت قلبي لتحت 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 حوايج اخرين. كما قلت لكم انني اليوم غنشارك معكم هاد الليمون حامض ديال الشجر. كل واحد واش يقول لي السمية ديالو. كنت داك النهار درتو الوئام عرقه وشربته من نهار واعر، راه غزال هذاك الشجر اللي كيقول لك الليمون الحار، معروف بالليمون الحار اللي تيكون نايض في الزنقة. هذا والله الا راه حبيب الكحبه كما كتشوفوا العرقه، وايضا الغسيل الدجاج كنغسل به الدجاج. وغنوريكم كيفاش كندير باش يبقى ليا مده طويلة باش نبقى نغسل به الدجاج. وئام راه غسلت وجهها ايه ولات جديدة. غنشارك معكم الصابونه اللي كنغسلو بها، غنشارك معكم بحال فيديو اخر وما غنساكمش ضروري. غزاله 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 لحب الشباب ولا اي حاجة، الميكروبات اللي كيكونوا عندكم لداخل وكتنقي الوجه. والله كنستعملوها راه الحمد لله شوية شوية كتخلي الوجه شوية مضوي، كيبان لكم شوية مضوي. بقاو تقومي بها وجهك دائما معروف، وجهها راه باقي صغير ودارت الصابونه وبغات صغار، هي صغيرة بغات تذوب، هي بغات تمحى. والمهم حبيباتي غادي نكمل معكم الفيديو، سيري في حالاتك. المهم كما قلت لكم حبيباتي، هانتوما كنشدو كنقطعو كنديرو في الفريغو. والله الا قربي لي ما وئام، هانتوما كتشوفوا كنديرو في الفريغو كنقطعو. راه كان عندي بزاف وكنغسل به الدجاج. خاصك تحطي الدجاج ويبقى تيذوب وتيبقى الدجاج معاه واحد المدة كما درت ليه دابا. هانتوما كتشوفوا هانا كيبقى مده في الدجاج. انا دابا خديت الدجاج ودرتو معاه باش نغسلو، غنلوح معاه الملحة ونخليه واحد المدة باش نغسلو، باش تطلق واحد النسمه زوينة من هذاك الحامض. وهذا الشيء اللي بقى غادي نمشي نحطو نرجعو الفريغو مرة اخرى ناخذو. كل مرة كنجيب 3 4. والله الا غزال ما كيحيدش عندي من الدار. وحبيباتي هادشي اللي كاين كنقاسمو معاكم. المهم خواتاتي رانا رديت غديوتي على قدي كما وريتكم بعد ما غسلت الدجاج بالحامض. راه غزال غزال بزاف بزاف بزاف، يعني هذاك الليمون راه زوين. وانا كنشمج دابا في الحويجات، هانتوما كتشوفوا فيهم في الشرجم. كنت المهم هانتوما كتشوفوا حويجات كنت صبنت البارح، صبنت انا وماما. وئام ما مخشياش تخربقات، كتلعب المونيكا ديالها، صيفت ليها الحوايج ديالها سبحان الله، صبغت ليها شعرها بالخضر بال fluorescent. باش fluorescent شنو هو هذاك؟ fluorescent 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 عرفونا عفيتر. قلت لكم ها الحويجات كنت نشمش فيهم في الشرايجم، حيت اليوم شميشه زوينة وكنحطهم باش نطويهم. تاتي بغا نشارك معكم واحد البيسه خداتها ليا واحد المتتبعه ديالي، بغا نشاركها معكم. ها هي على شكل قويميجه بعدا، ها نتوما كتشوفوا واحد الكولون. المهم الله قيستهم خداتهم ليا، والله يكثر خيرها والله يحفظها والله ينجيها من كل اذى ويفرحها باللي بغات. ايوا كنبغي اي حاجة نشاركها معكم بلا ما نخبي عليكم. الشيء اللي عطا الله. وجاني شي حاجة كنحشم. الامنية ديالك وئام؟ نولي دكتورة نشري الدار والطوموبيل ونعيشك معايا ونعيشوا بخير وعلى خير ويكون عندنا الفلوس. ان شاء الله باذن الله يا ربي. ما كرهتش. ايوا نتوما كما كتشوفوني انني وصلت للجوطيه دابا، جالسة كنترزق الله على الله، عسى يجي شي رزيق. الله قلت بسم الله، كاملة شي 5 دقائق ولا 10 دقائق بانني ريحت. المهم بقاو معايا، كما كتشوفوني فرشه في هاد البلايصه وخشميشه انا ووئام. ها هي وئام، تكلمي وئام. هما حويجاتي حاطاهم كنترزق بهم الله سبحانه. خصوصية شوية خاوية كتشوفوها من هنايا، وانا جالسة والشميشه كنترزق لا جاب الله شي رزيق. يبقاو معايا ما تزابيش حبيباتي. ايوا هادشي اللي عطا الله في السوق، جات على قد داكشي اللي كاين، و جاتني شي حويجات تاني الله جاو البارح. اليوم على الله يجيبوا لي الرزيق، واخا على قسم الله وصافي، ماشي بالضرورة اشنو على اللي جاب الله، راكم عارفين القضية وما فيها. حنا دايرين يدينا على خدنا وكنتسناو الله سبحانه. انا لولا وئام، وئام عينيها كي البكا، عينيها خارجين. شتيها وئام معايا الزمن طويل. الطريحه اللي مريحه. ها انتما كتشوفوا مربعه مربعه، شفتوها دايرة واحد التربيعه ديال العيالات ديال اللي بعقلهم، ياك وئام؟ ايوا هادشي اللي عطا الله. واخا الشمس راه اليوم حارة بزاف والله، وانا جالسين كنتسناو الله سبحانه. تحيا رزاق يا ميسر الارزاق، انت العلي والعلي كل خوان، تقادر تخرج البركة من هي في القلب. امين يا رب العالمين. شو وئام مسكينه كدعي معايا، شفتوها وسمعتوها، غيرضي عليها وئام ديما وبالطاقه الايجابية، بلا زواق بلا نفاق. كنحبكم وكنموت فيكم ديما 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 ديما، راكم في القليب، كنبغيكم قدهاش قد هكا بزاف. زيد شوية، زيد زيد شوية، زيد قد العالم كامل. قد الدنيا قد ما هي غاده قدر ديال. المهم خواتاتي وحباباتي انني وصلت للدار، الحمد لله على كل حال. جبنا اللي قسم الله باش نتعشاو يفرج الله، حيت قبيلة راك عارفين درت شوية الغدا وقلت لي قسم الله. دابا وئام جات تعبانة مسكينه، كمد رجيلاتها كمد رجيلاتها، سخنت الماء سخونة وبغات دير شوية الملحة وسطل، قالت لك رجليا ولا تضروني بالبروده، ولكن راه لا اله الا الله، راه مشات معايا حتى الجوطيه، واخا مريضه مسكينه وعيانه ديتها الجوطيه، وحط دابا تحط رجيلاتها باش يتكمدوا. ايوا درت شوية نسال الطاير بالحليب، ايوا هي كلات ها الطبيصيل ديالها، ايوا انا الله كنتعشى دقه دقه، وعاد نتسارح نحط دماغنا واللي دار ربي هي اللي تكون. ايوا هي وئام حطات رجليها في الطير بعد ما دارت فيه المليحه، ايوا كتسنى انهم يدفاو شوية وبالطاقه الايجابية. ايوا هادشي اللي عطا الله حباباتي وخواتاتي، ما تنساوش تدعموني في قناتي المتواضعة، مرحبا بكم وكنبغيكم وكنموت فيكم كاملين. السلام عليكم وسمحوا لي راه حيت الصوت مشى ليا في هذا la vidéo.